بقى كيعاود لنا غير على الحبس، ما يعاودناش على بنادم اللي ما عنده ما يلبس. اشحال هو في الكابا كيلحس، ما بغاش يدير عقله ويجلس. واللي كان كيكسب خبزه مابقاش كيكسب تا نص. بنادم في السيفل والحرية وكينعس على الدص. عرفتي اخويا، عرفتي كون قمار، كون شفار، كون كتشهد بالزور، كون اي ولا لعبه، ما تكونش اصاحبي بحال صوفيا الطالوني وبحال هاد النوع هذا. عرفتي منبوذ وسط المجتمع، لوشامه صاحبي على العظومه، لا خدمة لا ردمه، فايت 40 عام داخل خارج الحبس، هضرتو كاملة على الحبس. حتى كيسحب كرو صاحبي الحبس وشي راه هو الرجله. عرفتي تكريسي عباد الله ولا تحيد بنادم ديالو وتنوض تفرعن كيف يخسر الربعه، كيجبد على مو واحد التصرفيقه يقول لها راه هي 50 درهم، وكلا صوني على خصو في الامارات، فهمتي، مطلقه واحد المردة كيقول لها صيفط لي باش نديباني كري، فهمتي ولا لا؟ كاين يتقرقب كيخرج يوقف حدا ال poteau في الدرب، صافي هذه هي الحياة ديالو. بحال ما كيدبر la motif كيدخل الحبس، يدخل الحبس يصبر قرايس ناس كيخرج، نفس الفيلم عاوتاني. لو ولاد لو تاد غتشوفك اصاحبي شي مهمة باغا تطلع البوطه وانت لابس هذا اللبس هذا، والله لا غوتات عليك، فهمتي ولا لا؟ حياتكم عذاب ومنبوذين اصاحبي. عرفتي راه شتي نتوما بثلاثة، شو داك اللوراني اصاحبي لابس الاحمر هذاك اصاحبي بحال راه شي فليطوكس ولد القحبه، شو كيدير؟ بثلاثكم نشدكم نبقى نصرفق في الزام البوب، سمعتي؟ التصرفيق ديال بصح. هاد الدورو ديروا في فيديوهات فاس فاس، وانتوما حتى شحال راه الرجله هي تمشي تخدم على كرك، فهمتي؟ الرجله هي تخدم على كرك وديباني كرك وديباني والديك، هذه هي الرجله. مال ديك راه ماشي رجله الكارو والحشيش والتعدي على عباد الله، هذيك ماشي رجله، هذيك نوع من انواع الزمله، فهمتي؟ اصوفي طاروني كيتكفى على ركابيه، وانتوما الزمله ديالكم فيها الهضرة، كتبقى عداوي كتقرقب كتعرق فاني وكتبدا داوي. هذاك الشيء اللي في الهضرة اللي فيك طبقها في الواقع، دير شي لعبه في حياتك بعد من داك اللبس وبعد من داك الحبس وداك الوشام وتستدرك بلازما بحال فيك السل. هادشي دابا هاد النوع هذا ترى يكون صاحبك مثلا داخل لداركم غتبركيه في الصالون، فهمتي؟ غتمشي للكوزينه غتجي ما غتلقاه لا هو لا التلفازه بلازما، ولا كان شي تليفون ولا شي لعبه ما غتلقاهمش، فهمتي؟ كي داير ليها الله اعلم، وخا تكون ساكن في ال troisième ما تعرفيش كيفاش تنزل.